هل نحن بحاجة إلى أن يحكمنا أو يحكم الوطن العربي هذه الأيام أو دولنا العربية يزيد الناقص؟ الفرق بين يزيد الناقص وبين الحكام العرب أنه يمكن كان ناقص من حيث الاسم فقط، وهو نقص مقدور عليه في كل الأحوال. اسمه زي ما بتقول لنا كتب التاريخ يزيد بن الوليد بن عبد الملك. لم يسموه بالناقص لأنه باع شعبه وبلاده بالرخيص، أو لأنه فتحها على البهلي للشركات المتعددة الجنسية، أو لأنه أكل مال النبي وحل بمال الصحابة وتمسك في قضية فساد، بل لأنه على العكس تماما أنقص رواتب الجنود في عهده، لأنه رأى أنهم لا يستحقون هذه الرواتب الكثيرة فسموه بهذا الاسم. لما قريت سيرة يزيد الناقص في كتاب المفكر العراقي الراحل هادي العلوي، كتاب جميل اسمه شخصيات غير قلقة في الإسلام، يمكن يجي لك إحساس كده أن احنا العشرة اللي احنا فيها مع الاستبداد والحنين إلى دوام الحكم الفاسد مش وليد اللحظة، وإنما يعني موجود في تاريخنا كأمة، أحيانا تحس أنها بتعشق التخلص من أفضل ما فيها. ولذلك قتل يزيد الناقص الذي كان يمكن أن يكون من أعدل الحكام اللي شاهدهم تاريخ الأرض. لما وصل يزيد إلى الحكم كانت المعارضة وقتها متمثلة في الطائفة القدرية التي أسسها معبد الجهني، أحد تلاميذ الصحابي أبي ذر الغفاري رضي الله عنه. كانت نجحت في إنجاز تاني انقلاب سلمي خلال العهد الأموي، وكان يزيد متأثر بأفكار القدريين اللي رفعوا شعار أن الإنسان خالق لأفعاله ومسؤول عنها، وأنه مخير لا مسير، كرد فعل المذهب الجبرية اللي كان الأمويين تبنوه لتبرير سياستهم الجائرة. قبليها كان القدريين نجحوا في تجميد خليفة أموي سابق هو معاوية الثاني بن يزيد بن معاوية من خلال مؤدبه أو المربي بتاعه اللي اسمه عمرو المقصوص، واللي كان بلغة عصرنا يعني أحد نشطاء القدريين، واللي نجح سرا في جعل معاوية الصغير ينسلخ من عباءة بني أمية ويحن إلى عهد الخلافة الراشدة، حتى أنه عندما جاءته الخلافة مبكرا وهو في أوائل العشرينات خطب في الناس بعد استخلافه بشهر، وهاجم والده وجده واتهمهم باغتصاب الخلافة من الراشدين، وأعلن عدم استعداده لتحمل خطايا أهله، لكن ما كانش قوي بما فيه الكفاية ليقف ضد التيار، فأعلن التنازل عن الخلافة. وزي ما بيروي هادي العلوي في كتاب آخر رائع ليه اسمه تاريخ التعذيب في الإسلام، فقد تحرت أسرته عن سر هذا الانقلاب، ووصلوا إلى عمرو المقصوص الذي تم القبض عليه وقتل تحت وطأة التعذيب العربي الجميل اللي احنا وارثينه أبا عن جدا يعني. ومنذ ذلك الوقت تحول طائفة القدريون إلى المطلوب الأول على قوائم البطش السياسي الأموي، لدرجة أنه وصل البطش بيهم إلى أقصاه خلال خلافة الوليد بن يزيد، اللي كان مشهور بالنزق والمجون والطغيان اللي لحق مش بس بالقدرية، لا لحق حتى باللي لا يملكوا موقف سياسي واضح زي أهل قبرص، اللي قرر أنه يجليهم عن جزيرتهم إلى بلاد الشام، فضلا عن عشرات القرارات الجائرة والهوجاء اللي وحدت قوى المعارضة ضده بقيادة القدريين، اللي نظموا تحرك سري ضده قادوا يزيد اللي ما كانش لسه حمل يعني تعبير يزيد الناقص، فتم إسقاطه إسقاط الوليد بن يزيد عقبال الحبايب خلال غيابه عن دمشق وسفره إلى الأردن. والمفارقة أن تجمع المعارضة وقتها تم في قرية المزة القريبة من دمشق، والتي أصبحت بعد ذلك تشتهر بسجنها الرهيب اللي احتضن خيرة مثقفي سوريا في عصور الاستقلال السعيدة وفي عصور المدنية البعثية بين قوسين يعني. وبعد إسقاط الوليد بن يزيد بويع ليزيد بالخلافة ولأخيه إبراهيم بولاية العهد، واستولت المعارضة على دمشق وأرسلت إلى الوليد قوة قتلته في الأردن ليستتب الحكم ليزيد وللمذهب القدري الذي يعتنقه. والغريب أن الوليد بن يزيد على ما اشتهر به من بطش ومجون وجد في عصرنا الحاضر يعني من يعتبره واحدا من أنصار الحداثة والخروج على التقاليد التي كان ينتهكها في حياتنا اليومية. يمكن الدكتور طه حسين عميد الأدب العربي وصفه بداية في حديث الأربعاء، وده اللي بيخلي هادي العلوي وهو المثقف اليساري الرفيع، ما هوش متهم بأنه يعني منتمي إلى تيارات من الإسلام السياسي أو غيره، ينتقد هذا التصور وبيقول: لقد التبس الأمر على مؤسس الفكر العربي الحديث، فالوليد ليس فردا عاديا ولا هو مثقف مستقل حتى يكون لمسلكه مردود محول للمجتمع، فهو خليفة
وقد سير الإمبراطورية لحسابه الشخصي، وقدم مثلا سيئا للحاكم الذي يسخر كل شيء لخدمته. ولا معنى لاعتبار مثل هذا عنصر تحديث كالذي يقال عن أبي نواس مثلا، بل إن من يستحق أن يوصف بالحداثة هم القدرية الذين ثاروا على هذا اللص القائل بالجبرية، وهم بحق متنور زمانهم. وطه حسين في هذه المسألة يصدر عن فهم أعرج للحداثة يشترك فيه مع كتاب الحداثة من الجيل الحالي. دي نقطة مهمة نقف عندها شوية وإحنا بنتأمل كلام المثقف الجميل هادي العلوي، وهو بيحترم طه حسين ويتفق معه يمكن أحيانا في بعض ما يكتبه، لكن هنا بيختلف معاه وبيقول له إنه مفيش حاجة اسمها إنه لو واحد بياخد سلوك فيه خروج على التقاليد السائدة فيبقى بالضرورة إنه حداثي ونحتفي بيه، لأنه مش راجل بيعمل ده بمزاجه الشخصي واحد زي أبو نواس، وإنما راجل حاكم كان بيحاول يفرض سلوكه الشخصي على الناس وبيفرض سلوكه المتهتك على الناس، فبالتالي ما يعتبرش دي حداثة، وبيعتبر ده زي ما قال فهم أعرج للحداثة، وبيشير إلى هذا الفهم الأعرج اللي موجود حتى عند بعض من يطلقوا على نفسهم التنويريين أو كتاب الحداثة. طيب للأسف ويمكن على مر تاريخنا العربي المرير، يعني كل ما وصل حاكم عربي إلى كرسي الحكم بيسمع منه الناس أحلى كلام في بيانه الأول اللي بتتجاور فيه الوعود بأنهار العسل واللبن التي سيعب منها الفقراء، مع الأيمانات المغلظة بأنه لن يحكمكم بعد اليوم فاسد أو ظالم. وبعد شهور بتزيد ولا بتنقص حسب حالة كل حاكم بيتحول البيان الأول اللي الحاكم أعلنه إلى بيان بترفعه في وجهه قوى المعارضة سرية كانت أو علنية، وبيقولوا له فين يا عم الكلام اللي انت قلته وأعلنته وما عملتش منه حاجة. ومع الوقت للأسف ومع تدهور الأوضاع بيبدأ الشعب في الحنين إلى عصر الحاكم السابق الأقل فسادا والأحن بطشا. ولما بيكون هناك استثناءات وبيأتي حاكم جدع يعلم أنه الراجل مربوط من بيانه فيصر على تنفيذه ويفرح بيه شعبه، الفرحة للأسف ما بتدومش، لأنه بيلقى هذا الحاكم في الأغلب حتفه في ظروف غامضة. ده اللي حصل للأسف ليزيد الناقص اللي ارتجل بعد وصوله إلى الحكم خطبة تاريخية كانت بمثابة بيان رقم 1 عظيم ألقاه من على منبر الجامع الأموي بدمشق ليشفي به صدور قوم ملوا الطغيان والفساد وتجددت أحلامهم بعهد العدل اللي دهس تحت وطأة الحكم العضوض. خطبة الحقيقة يعني تموت كمدا لما تقراها زي ما نقلها الطبري، لأنك بتشوف فيها حلم إنساني ساحر يمكن لو كان تحقق ما كانش حالنا زي ما لا يخفى عليك النهاردة. بيقول إيه بقى يا سيدي؟ أيها الناس، إن لكم علي ألا أضع حجرا ولا لبنة على لبنة، يقصد أنه لن يبني لنفسه قصرا على عادة حكام بني أمية، ولا أكري نهرا، يعني مش هيمتلك حتى أراضي زراعية زي ما جرت العادة لحكامه، ولا أكنز مالا، ولا أعطيه زوجة ولا ولدا، ولا أنقل مالا من بلده حتى أسد ثغرة ذلك البلد وخصاصة أهله بما يغنيهم. يعني مش هاخد بقى فلوس الناس دي بتاع أحولها إلى أماكن أخرى اللي فيها عزوتي وناسي زي ما كان بيعمل الخلفاء اللي قبليه. فإن فضل فضلة، يعني إن كان في فائض في الميزانية نقلته إلى البلد الذي يليه ممن هو أحوج إليه، ولا أجمركم في ثغوركم وأفتن أهليكم، يعني مش هطول مدة التجنيد بتاعتكم في جبهات القتال أو الثغور الخلافة فأتسبب في مشاكل بقى وفتنة النساء وأنه يحصل مشاكل بين الراجل ومراته بسبب طول بعده في السخرة أو في التجنيد الإجباري العسف المتعسف. ولا أغلق بابي دونكم فيأكل قويكم ضعيفكم، ولا أحمل على أهل جزيتكم ما يجليهم عن بلادهم ويقطع نسلهم، في إشارة للي كان عمله سلفه لما أجلى أهل قبرص عن بلادهم. وإن لكم أعطياتكم عندي في كل سنة وأرزاقكم في كل شهر حتى تستدر المعيشة بين المسلمين فيكون أقصاهم كأدناهم. فإن وفيت لكم ما قلت فعليكم السمع والطاعة وحسن المؤازرة، عقد واضح. وإن أنا لم أوفي فلكم أن تخلعوني إلا أن تستتيبوني. فإن تبتوا قبلتم مني، وإن علمتم أحدا ممن يعرف بالصلاح يعطيكم من نفسه مثل ما أعطيتكم
فأردتم أن تبايعوه فأنا أول من يبايعه ويدخل في طاعتي. أيها الناس، لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق ولا وفاء له بنقض عهد، وإن الطاعة طاعة الله فأطيعوه بطاعة الله ما أطاع. عقد اجتماعي واضح بيطرحه على الناس، إنه مرتبط بقى مش بالصلاح والتدين، لا بالكفاءة والعدل، بإنه يغير حياة الناس، ولو ما عملش ده يبقى من حقهم يخلعوه ويجيبوا من هو أكفأ. لو ظهر حاكم يحمل أحلامه كهذه في أمة تحترم نفسها لصار أسطورة تتوارث ذكرها الأجيال. لكن للأسف يزيد الناقص ظهر في أمتنا، فمش بس اتقتل، لا كان لابد أن يطويه النسيان ومحدش يسمع عنه خالص، لأنه تداول سيرته دي خطر على الأمن العربي العام. ولذلك وصف المؤرخ المملوكي ابن طباطبة خطبة يزيد، قال لك إيه؟ بأنها من نوادر السياسات، قائلا: لو أن أحدا من سلاطين عصرنا دعا الناس إلى خلعه إذا انحرف أو أبدى استعداده لمبايعة غيره إذا كان أكفأ لوصفوه بالحماقة واعتبروه جديرا بالخلع. وخلوا بالكم التعليق ده في أيام ابن طباطبة اللي هي فات عليها كمان هي أخرى مئات السنين. التعليق ده يدلك على أنه فكرة العقلية السائدة اللي كانت بتتعامل في أيام ابن طباطبة وأيامنا الكئيبة اللي احنا عايشينها دي، عقلية بتتعامل مع الحاكم العادل انه احمق، او انه بيعمل فيلم بيتخذ من العدل ستارا لإيقاع شعبه في الفخ. ولذلك ما التفش الناس للأسف حوالين يزيد ليساعدوه على تنفيذ برنامجه العظيم اللي كان بدأوا بإعادة أهل قبرص إلى جزيرتهم، ليضرب مثل إسلامي رفيع وقتها في تطبيق القانون لمصلحة غير المسلمين أولا، وللأسف لم يكن هناك ثانيا. فقد مات هذا الرجل العظيم بعد 6 شهور فقط من توليه الحكم، ميتة غامضة وهو دون 40 من عمره. يمكن ميتة تذكرك بميتة السلطان أو الخليفة العادل عمر بن عبد العزيز. ويرجح هادي العلوي اللي درس في كتاب ثالث جميل برضو ليه اسمه تاريخ الاغتيال السياسي في الإسلام، أنه قتل يزيد يكون قد تم بالسم في خطة جهنمية تبناها مروان بن محمد اللي صار فيما بعد آخر خلفاء الدولة الأموية، واللي لقب بالحمار لقوته الجسدية التي أفلح بها فقط في إجهاض حلم العدالة اللي لاحت بشايره على يد يزيد الناقص، لننتقل بعدها من حاكم ظالم إلى آخر لغاية ما عشنا وشوفنا اللي خلونا ما نترحمش بس على عدل يزيد الناقص، بل يمكن نترحم حتى على حمورية مروان بن محمد اللي كانت حموريته على الأقل حمورية جسد لا حمورية عقل وروح. ده فصل من فصول تاريخنا العربي اللي يعني ليس فيه صفحات مشرقة كثيرة، ويمكن دي دعوة إلى قراءة كتب الأستاذ هادي العلوي اللي بتلقي الضوء على بعض فصول هذه التاريخ.